السلام عليكم. دونك بالنسبه للناس اللي بغا يتعلموا كيفاش يصايبوا شيما دو كوموند ابارتير دان كاي تشارج، بيان سور هادشي تيتحط في امتحان بارتي كابلاج. لو بلوز امبورطون هو تعرف شنو هو كونتاكتور. دونك كونتاكتور تيتكون من بوبين و 3 كونتاكت دو بويسونس و كونتاكت دو مانتيان، ولا ركبنا ليه لو بلوك اوكسيليير تيتزادوه دو كونتاكت فيرمي و دو كونتاكت اوفير، ولا ركبنا ليه طومبوريزاتور تيتزادوه دو كونتاكت اوفير و فيرمي الا كان طومبوريزاتور دو تيب تي اون ولا دو ترافاي، و دو كونتاكت فيرمي و اوفير الا كان طومبوريزاتور تي اوف يعني دو روبو. كلهم تيكونوا عندهم نفس السميه ديال الكونتاكتور. دونك بارفوا كاينين شي وحدين تيقولك تسد الكونتاكت عادي تخدم البوبين، لا. دونك لا بوبين هي اللي غتخدم هاد لي كونتاكت كاملين، يعني اين فوا يوصل واحد لا طونسيون تكري واحد لو شون مانيتيك تيبدلوا ليطا لي كونتاكت كاملين، لي اوفير تيولي فيرمي واللي فيرمي تيولي اوفير، ولا كان طومبوريسي تيتسنى ان سيغتان طون عادي يتسد، او بيان تيتسد ملي تقطع انت لاليمونطاسيون عاد تيحسب ان سيغتان طون. الوغ اهم حاجه هما هاد لي زيليمون. حتى في لي شيما خصك تراسي لي كونتاكت ضروري تكون عندهم السميه، تياخدو السميه ديال الكونتاكتور اللي هما ديال البوبين. تاني حاجه تكون عارف هما لي ديماراج دو باز. دونك ديماراج ديريكت، دونك ديماراج ديريكت هذا هو الشيما ديالو في ان سول كونتاكتور، بوطون اس 1 دو مارش، بوطون اس 2 ديال لاري، كا ام 1 لو كونتاكت دو مانتيان. دونك لو بلوز امبورطون هو تعرف شكون تيخدم الكونتاكتور، شكون اللي تيقطع للكونتاكتور، وشكون لو كونتاكت دو مانتيان، باش نخليوه خدام ولا لا. الوغ اي مونتاج كيما كان خصني نحترم هاد لي زيليمون. ضروري خصني كونتاكت دو مانتيان، خاصني كونتاكت اللي غيخدم، وخاصني كونتاكت اللي غيسكت. اللي غيخدمو اما غيخدمو بوطون او بيان يخدمو بفان د كورس او بيان يخدمو طومبوريزاتور، واللي غيسكتو تما لا ميم شوز، اما بوطون بوسوار اما طومبوريزاتور اما فان د كورس. ولو كونتاكت دو مانتيان بيان سور باش نغاردي لو مانتيان ديال الكونتاكتور في ليتا فونكسيونمون، حيت غنغولاشي لو بوطون غيرجع ليطا اللي كان فيها. الوغ كيما كان لو ديماراج كيلكو سوا ديماراج خصني نحترم هاد لي زيليمون كاملين. توجور ان اليمون اوفير اللي غيخدم ليا، ان اليمون فيرمي اللي غيسكت ليا، اما يكون الفوق اما يكون وسط بينو وبين لا بوبين، ضروري خصني باش نسكت. ولو مانتيان بيان سور راه ضروري خصو يكون باش يبقى لو كونتاكتور في ليطا فونكسيونيل. بالنسبه للديماراج ايطوال تريونغل، دونك شيما دو بويسونس تبقى ستوندار. دونك خصنا ضروري اس 1 اللي غيخدم والاس 2 هو اللي غيسكت، وما تبقى راه تيتزاد يعني باش تخدم كونتاكت ان طومبوريزاتور باش يخدم الايطوال ابري تريونغل، تتبقى كوبي كولي تتبقى تعاود فيها. دونك ما تحتاجش يعني تولي خدام لك بحال ديماراج ديريكت، يعني تحتاج سولمون اس 1 و اس 2 و مانتيان. يعني خاصك اس 1 باش تخدم، اس 2 باش تسكت، والمانتيان ديالك وصافي، وتتكمل داك لا ليزون ديال طومبوريزاتور فيرمي و اوفر والفروياج باش يخدم لك الايطوال و التريونغل. يعني الا فهمتي لي برينسيپ كوميم ديال كيفاش تخدم ان موتور وكيفاش تسكتو، راه مزيان. دونك بالنسبه لدو سونس تقريبا تعمر بحال لي دو ديماراج ديريكت مقالبين غير لي فاز. الوغ اس 1 غتخدم لك السونس افون، و اس 2 تخدم لك السونس اغيير، و اس 3 غتقطع عليهم بجوج اللي هي اللي غدير لاري. جربوا هنايا السيميلاسيون. دونك سيميلاسيون ديال الايطوال تريونغل، دونك تدير مارش تخدم لك اون ايطوال ابري ان سيغتان طون تقلب تريونغل، ملي تدير لاري تقطع. دونك هنا تيبارك لو سونس دو كورون، دونك تيدوز ديريكتومون للايطوال والطومبوريزاتور تيبدا يحسب، وملي تقطع تيرجع ليطا انيسيال. دونك ديما نقلب على شكون غيخدم وشكون غيسكت ليا في اي مونتاج سويفون و كاي تشارج. بالنسبه للديماراج دو سونس، دونك حتى هي اس 1 غتخدم لك السونس افون. الا وركتي على لو بوطون اس 2 ما يخدمش لك السونس اغيير، لان ديجا كاين الفروياج، يعني كاين لو كونتاكت كا ام 1 مفتوح. دونك خصك دير لاري، اون فوا دير لو بوطون اري اس 2 يخدم لك السونس اغيير،
تا هو لو وركتي على اس ان ما غيبقاش يخدم لك لو كونتاكت، تدير لاري ديال اس 3. دونك توجور تنقلب على شكون غيخدم، شكون غيسكت ليا لو لي موتور ولا السونس افون ولا السونس اريير. ونرجعو للشيما دو بويسونس. تتكون من ان سيكسيونور هو اللي تيدير لا بروتيكسيون كونتر لو كور سيركوي، ان كونتاكتور هو اللي تيدير لا ليزون ولا لا كوميوتاسيون، ان رولي تيرميك بروتيكسيون كونتر سيشارج و الموتور. دونك الشيما د كابلاج ديالو دونك يكون الشيما يتسد، نورك على اس ان غيديماري الموتور، غيتسد ليا لو كونتاكت دو مانتيان. اون فوا نسد نورك على لو بوطون اس ان غيقطع ليا الموتور. دونك هذا هو لو برانسيب. بالنسبه لايطوال تريونغل دونك هنا اون نوتر شيما ايطوال تريونغل دونك تيتبدلوا، المهم تحفظ وحده فيهم هي اللي غتخدم بها. دونك هادي حتى هي راه ايطوال تريونغل، يعني غيخدم لك اون ايطوال ابخي تيقلب اون تريونغل تدير اس ان تدير لاري. دونك عاود تشوف عاوتاني دونك ايطوال ابخي تريونغل وتنديرو لاري. ديماراج ستاتوريك دو طون دونك تا هو دي ريزيستونس، دونك تخدم الاولى اترافيغ لا ريزيستونس ابخي تتقطع وتتسد تخدم الثانيه تتخدم اون نوتر تيخدم ديماراج ديريكتومون اترافيغ كا ام ان. دونك تا هو لو شيما لو بلوز امبورطون فيهم هو تعرف شكون تيخدمها وشكون تيسكتها. هذا هو لو بلوز امبورطون في اي ديماراج كيما كان. لي شيما دو بويسونس ما تيتبدلوش ولي شيما دو كوموند تما ما تيتبدلوش. دونك ناخذ واحد ليكزامبل. دونك نديرو دونك 3 موتور ديماراج ديريكت. الوغ شيما دو بويسونس تيكونوا 3 لي موتور ديماراج ديريكت. نوركو على ام 1 غيخدم ام 1 و ام 2. ملي غنوركو على سي 1 غيسكت ام 1 وغيبقى خدام ام 2. نوركو على سي 2 تيسكت ام 2 وتيخدم ام 3. ومنين نقيسو سي 3 تيسكت ام 3. دونك نديرو ديماراج ديريكت ديال 3 لي موتور الشيما ديالهم. تنشوف الموتور الاول شكون تيخدمو مارش ولا تسكتو سي 1. دونك تندير مارش و سي 1. الموتور الثاني شكون تخدمو تاني المارش وتتخدمو وتتسكتو سي 2. دونك هنا بلاص ما نعاودش الماتش تنعاود كونتاكتور كا ام 1 دونك خدام غيخدم معاه تا الموتور الثاني وغيسكتو سي 2 فان كورس. دونك انا درت بوطون بوسوار حيت ما عنديش هنا الفان كورس في سيمولاسيون. الموتور الثالث تتخدمو سي 2 وتتسكتو سي 3. دونك تتخدمو سي 2 وتتسكتو سي 3. دونك هنا السيمولاسيون غيخدمو هنا لي موتور بجوج لقستي مارش يخدمو ام 1 و ام 2. لقسنا دونك غيديماريو بجوج. لقسنا سي 1 غيسكت الموتور الاولاني دونك غيبقى خدام غير ام 2. لقسنا سي 2 دونك غيخدم الموتور الثالث وغيسكت الموتور الثاني. دونك سي 2 هنا كاينه الفوق وكاينه لتحت. ملي نقيسو سي 3 تيسكت لينا الموتور الثالث. الوغ هذا هو لو برانسيب اللي غتخدم به. ديما اي ديماراج تفهم شكون اللي غيخدم وشكون اللي غيسكت. واخا في فان كورس مثلا سي 2 هنا معاوده فيرمي و اوفير معاودين، حيت لي فان كورس ديجا فيه الفيرمي وفيه الاوفير. دونك هذا هو ليسونسيال في الديماراج ديريكت، هو تعرف شكون غيخدم وشكون اللي غيسكت والشيما راه تبقى تتعاود. دونك ناخذ ان اوتر اكزامبل في طومبوريزاسيون. دونك هذا كان في ليكزامان ديال الاوز العام اللي فات. دونك ميم برانسيب 3 ديماراج ديريكت. دونك كوبي كولي نفس الشيما دو كوموند. الموتور ام 1 تتخدمو ام 1 وتتسكتو سي 1. الموتور الثاني تتخدمو ام 1 وتتسكتو وتيسكت بالطومبوريزاسيون. دونك غتلقى كا ام 1 وفوق منو طومبوريزاسيون كا تي 1. الموتور الثالث تتخدمو طومبوريزاسيون وتتسكتو سي 2. غتخدمو كا تي 1 وغتسكتو سي 2. والطومبوريزاسيون درنا لها واحد البلوك بوحدها. امتى تتبدا ملي تنقيسو السي 1 وتتسالي وقت اللي سالي تنقطع عليها. دونك اغلبيه الطومبوريزاسيون غنسالي بها تنخليها حتى الاخر ونقطع باش ما يبقى خدام حتى شي حاجه. دونك هذا هو ليسونسيال، يعني البلوك طومبوريزاسيون زايد حتى هو غتعرف امتى غتخدمو وامتى غتسكتو. دونك تنخدمو هنا غيبدا من سي 1 غيديماري والسكات ديالو نقد نسكتو مع ام 2 نقد نسكتو حتى الاخر ماشي مشكل في الطومبوريزاسيون. الوغ نديرو السيمولاسيون. دونك كتقيس بوطون مارش غيخدم ام 1 و ام 2. ملي غتقيس سي 1 تقيس سي 1
غديماري التمبوريزاسيون غيسكت لو موتور ام 1. اون فوا يسالي لو طون تيسكت ام 2 تيبقى ام 3 خدام. دونك هنا ام 3 باقي خدام. اون فوا تقيس سي 2 غيسكت الكا ام 3 يعني الموتور الثالث وغتسكت حتى التمبوريزاسيون اللي ديجا كانت محسوبه. دونك نعاودو. دونك هنا غيخدمو لي موتور بجوج. سي 1 غيسكت الموتور الثاني ابخي سيغتان طون غيخدم الموتور الثالث. وملي تقيس سي 2 غيعطينا لاري. دونك توجور لو برانسيپ ديما تيبقى هو كيلكو سوا لو مونتاج، سوا ديماراج ديريكت، سوا ديماراج ايطوال تريونغل، سوا ديماراج ستاتوريك، سوا روتوريك، سوا باغ اوتو ترانسفورماتور. دونك تيبقى لو ميم برانسيپ. الوغ نشوفو اون اوتر اكزامبل، اون اوتر فاريونت كانت حطات في ليكزامان ديال الاوزا العام اللي فات ني 2019. دونك مكاينش الفرق بيناتهم بزاف. دونك هادي تاني ميم برانسيپ تقريبا. ها التمبوريزاسيون غتبدا من سي 1 وغتسالي تاهي من الوقت اللي غتخدم فيه الموتور ام 3. دونك الشونجمون اللي غتكون هو ديك الموتور الثاني غتخدمو سي 1 ما غيخدمش مع البدايه. دونك غنحيد هاد كا ام 1 وغندير في بلاصتها سي 1 هي اللي غتخدمو وغتسكتو التمبوريزاسيون ملي غتسالي. دونك الموتور الاول غتخدمو مارش وغتسكتو سي 1، الموتور الثاني غيخدمو سي 1 وغيسكتو التمبوريزاسيون، والموتور الثالث غتخدمو التمبوريزاسيون وغيتسكتو سي 2. دونك نديرو سيميلاسيون، نسدو لي سيكسيونور. دونك مارش غيخدم الموتور الاول، اون فوا نقيس سي 1 غيخدم الموتور الثاني وغيبدا التمبوريزاسيون تحسب ان سيغتان طون غيسكت وتخدم الموتور ام 3. ولا نقيسو سي 2 تيعطيني لاري. دونك نعاودو هنايا. دونك مارش يخدم ام 1، سي 1 تخدم ليا غديماري ليا التمبوريزاسيون مع الموتور ام 2. ملي يسالي الوقت تيخدم الموتور الثالث وتيقطع على الموتور الاولاني. دونك تمبوريزاسيون فيرمي اوفير. والسي 2 تتقطع ليا على الكونتاكتور الاخراني كا ام 3 اللي هو الموتور 3. التمبوريزاسيون كما قلنا تديماري في السي 1 وتنقطع عليها اساسا نسالي وتنقطع عليها في اخر موتور غيبقى خدام. ناخدو اون اوتر اكزامبل، اون اوتر فاريونت. دونك هنا سو فورم كايت شارج. دونك لو كايت شارج فيه دو موتور، واحد ايطوال تريونغل وواحد ديماراج ديريكت. دونك تنصايبو الشيما ديال الايطوال تريونغل بوحدها وتنصايبو ديال الديريكت بوحدها. الوغ le fonctionnement, tu dis une impulsion sur le bouton MA commande un démarrage étoile triangle de moteur M1 de l'aspirateur et le démarrage direct du moteur M2. يعني غيخدم هذا ويخدم هذا، يخدمو بجوج. Et une impulsion sur le bouton AT provoque l'arrêt de M1 de l'élévateur s'arrête 30 secondes après. Donc يبقى يخدم من بعد. Alors هنا le étoile triangle تخدمو المارش. دونك يخدم لك برينسيبال ايطوال تريونغل و ميم طون غتخدم مع الموتور الثاني. ولا وركنا على اتي كنا نسدو هاد باش يبان الموتور. لو وركنا على اتي غيسكت الموتور الاول وغيبقى ان سيغتان طون غادي تحل التمبوريزاتور. دونك نعاودو. دونك مارش يخدم ايطوال تريونغل مع الموتور الثاني. ملي نقيسو لو فان دو كورس ولا لو بوطون اتي غيسكت ام 1 و ابخي ان سيغتان طون غيقطع على الموتور الثاني اللي هي 30 سكوند اللي عندنا في الكايت شارج. دونك هنايا عندنا اون اوتر سوليسيون، نقدو نديرو اتي افيك ان تمبوريزاتور دو روبو دون لوكيل ملي غنقطع على لو كورون اتي غندير تمبوريزاتور دو روبو غيبقى شاد الكونتاكت غيبقى محلول، غيبقى مسدود واحد سيغتان طون غادي يقطع. دونك توجور في لي كايت شارج عندك بزاف لي سوليسيون، سوا تمبوريزاتور دو روبو سوا تمبوريزاتور دو ترافاي. يعني في هاد الحاله درنا حنا تمبوريزاتور دو ترافاي حيت السيميلاسيون في السيميلاتور ما عندناش. بالنسبه للسيميلاسيون دونك كاين بزاف لوجيسيال سيميلاسيون. انا استعملت هنايا غيد اوتوماتيزم
كاين اللي تستعمل شيما بليك، كاين اللي تستعمل غير في الويد سيم بعض المرات باش تاخد منه غير البارتي كوموند، يعني تغياليزيها الكوموند ودير السيميلاسيون. دونك كاين بزاف ديال لوجيسيال دو سيميلاسيون، وانت تتبقى تختار لا لوجيسيال لو بلو سامبل، حيت اصلا تبغي تفيريفي لا بارتي كوموند. لا بارتي بويسونس راه ديما تتبقى هي الوغ سي با لا بين باش تحتاج شيما دو بويسونس. دونك انا نحاول ندير لكم شيما دو بويسونس باش تبان لكم مزيان كيفاش تخدم فونكسيونمون ديال لي ديفيرون ديماراج. دونك هادشي اللي كاين بوغ لو فونكسيونمون. ديما نقلب على شكون تيخدم شكون تيسكت، هذا هو ليسونسيال في كاع لي كيتشارج.